My name is Aya. I am from Syria. السما طلعنا من الدار صار يضربوا على الدار. من ضربوا الدار مشينا ما ضلينا صرنا نبكي ولحنا ندحج على الدار صرنا نبكي. بعد صرنا نبكي لمن اجينا لهون. عندها صيت دكتورة مشان للأطفال. الأطفال إذا اجوا علي ما بيعطوني مصاري ولا شيء، بكتب لهم ورقة بعطيهم دواء بغزن إبرة بتروح. أنا أحب سوريا، بشتغل سوريا وأحب رفقاتي ونلعب أنا وأختي وجمع العجيات نلعب أنا وياهن ونلعب بالبسكليتات ونلعب بالهيك بالألعاب. اشتريت له الخوالة. هاي اختي بلعبها بصب لها مي هي تقله وبلبسها وحممها وبمشط لها انا واختي ونلبسها ونظبطها وبتروح نلعب انا وياها. كنت قاعدة مرة جوا حوش الدار، كانت أمي الحنوني تسقي الجرار، بابا بيسقي الليموني، ماما تسقي الليموني.